هذيك النزعة مغروسه فيهم. Je pense que النزعة عندهم، كما قال الشيخ، تكلم على الجرينتا. المنتخب الارجنتيني معروف بالاندفاع البدني، معروف ب les duels، يكون agressif. هادو كاع principe المدرب ولا لا des consignes، les joueurs على بالهم، ماشي حنا نقول لهم على هادشي. الحاجة الثانيه، je pense صح، راني معاك، نشاطرك في الراي، وين le niveau تاع ميسي نقص par rapport الايام الذهبية تاعو. بصح ميسي ب une passe يقدر يبدل لك. شاهدناه مع الهندوراس ومع ايسلندا. Balle arrêtée يبدل لك مقابله، تسمى خاطر كبير بالنسبة للمنتخب الجزائري. ما نساوش بلي كاين beaucoup de joueurs تاني عندهم في ال couloir ولا اللي حيديروا la différence. انا نخاف من الثقل، لو كان نطلعوا نخلوا l'espace للمنتخب الارجنتيني اللي حيكون عندنا خطر كبير. ما عندناش مدافعين اللي عندهم السرعة في les transitions، la vitesse هذيك ما كان. مثل ما كان مثلا.